هلو يا شباب، اليوم راح نشوف تحولات راس السماعة. ان شاء الله يعجبكم، والتحولات حلوة بس اكو من عندها شريرات. يلا شباب، التحولات شريرات واكو ثلاث، اثنين من عندهن، يمكن اكو ثلاثة، بس انا ما حاسب سكينة حاير اثنين. هسه شنو نشوف التحولات. يلا نبدأ. اول شي نبدي من هذا الاول الى الثاني. واحد، اثنين، ثلاثة. وهذا اول تحول بيهن، هذا اول تحول بيهن. ان شاء الله يعجبكم. التحول الثاني هو واحد، اثنين، ثلاثة. وهذا الثاني تحول، شوف قد اسطوري بيه كهربائية، حتى اذا واحد هيجي يجي يتهكر براسي قبل يموت، قبل يتهكر يموت.